انا هقول لك كام حاجه دول عشان بس تبقى ايه، برضو كام نصيحه كده عشان وانت بتشتري، او لو انت برضو يعني مش فاهم قوي في الموضوع بس انت معاك شويه فلوس وعايز تحطهم كاستثمار او ايا كان تشتري حاجه انت مقتنع بيها، يعني ان انت شايف ان انت محتاجها في الفتره الجايه. خليني اقول لك. بص، اول حاجه، لو انت بتشتري مع شركه، مش بتشتري حاجه مبنيه والكلام ده، يعني مش بتشتري عقار مبني وهتشوفه والكلام ده كله، اسال على الشركه. اسال على الشركه قوي يعني. اسال على الشركه بطريقه ان انت تبقى فاهم مين الشركه وعملت ايه قبل كده وكل الكلام ده. ويعني لو انت طبعا بتشتري حاجه مبنيه والكلام ده، اكيد هتسال على الورق وتسال على تسال على مثلا العقود، وهتسال على كل الكلام ده ايا كان بقى، هتشتري من مالك هتشتري من شركه، لازم تسال عن الكلام ده، دي ضروري جدا. تمام. تاني حاجه تاني حاجه بعد ما تسال على كل الكلام ده كله، افهم انت بتشتري ايه بالظبط. يعني وليكن لو انت بتشتري حاجه قدامك على ارض الواقع، افهم ان انت كده كده بتشتري مثلا محل، فالمحل ده مثلا هيبقى بيخدم الشارع، بيخدم مثلا منطقه معينه، بيخدم جامعه، بيخدم ايا كان. بتشتري شقه، اعرف الشقه دي، خش وبص عليها والكلام ده كله. طب لو انت تحت الانشاء، افهم بقى ان انت في حاجه اسمها ماستر بلان. الماستر بلان دي انت محتاج تبص عليها من اي تو زد، يعني ما تبقاش بتبص على الحته اللي انت بتبص فيها وتعمل نفسك مهندس والكلام ده كله. البروكر هي بص مش عايز اقول لك شويه العبثيات اللي بتحصل، بس يعني خليني اقول لك لازم تبص على الكلام ده. تبص على الكلام ده اللي هو ايه؟ بص الاول على الواجهه بتاعت المكان، مدخل ومخارج المكان فين. لو انت بتشتري شقه، بص على الدايمنشن بتاعها، وبص على التقسيمه الداخليه بتاعتها، الصافي بتاعها كام. لو انت بتشتري محل، بص المحل ده واجهته فين، وهل الواجهه دي واجهه على الشارع ولا واجهه جوه المول، ولا بالنسبه لك المكان ده شكله عامل ازاي بعد الانشاء. انزل بص على الموقع. لو ما نزلتش وبصيت على الموقع، انت اللي غلطان، لان في الاول وفي الاخر انت لازم تنزل تبص على الموقع كده كده ايا كان بتشتري حاجه هتستلمها بعد 10 سنين. انزل بص على الموقع، شوف الشركه دي فعلا موجوده ولا لا. تالت حاجه، بص الاول بقى وانت بتشتري على فكره اصلا بنود العقد، والعقد بالنسبه لك شكله عامل ازاي، وهات معاك محامي يكون محامي فاهم في العقارات، وبص على البيمنت بلان. وتاني يعني اخر حاجه بقى عايز اقول لك عليها، وانت بتشتري برضو افهم ان انت كده كده بتشتري حاجه فيها ريسك، فخليك واعي لكل حاجه من الموضوع من اي تو زد. ولو احتجت حاجه كلمني، يعني انا او اكلم حد فعلا فاهم في الموضوع. انا مش بقول لك كلمني انا كزن احمد يعني، بس كلم حد فاهم.